عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في شركة جي دي إيسوف المختصة في مجال الإعلاميات وكل ما يخص البرمجة والإلكترونيات. حاليا درنا لكم هذا الفيديو بخصوص لاكيس تاكتيل أو برنامج نقاط البيع اللي غادي نعرفوكم على لو سيستيم ديالنا ولو كاتالوج ديال لي برودوي ديالنا. مرحبا بكم. مرحبا بكم. كيف ما كنقول بالنسبه للماتيريال عندنا ان لارج شوا. دونك هنايا كاين كاس تاكتيل نوف امبورتي نوف من لاشين لا مارك يبو، بروسيسور جي 1800 64 اس اس دي و4 جيجا في الرام، سمارت توتش. وهذا لافيشور كليون اللي كتبين لي بري. دونك كيف ما كتشوفوا امبورتي نوف. وبالنسبه لا غروند مارج ديال لي كليون ديالنا كيختاروا دي كيس اللي كيكونوا دوزيامون يعني بروموسيونيل. دونك بالنسبه لهم وجدنا واحد لوفر ديال ليتي 2021 هو اوفر سبيسيال. نخليكم على ديتاي ديالو. عندنا ايكران تاكتيل اي بي ام 15 بوس كما كتشوفوا. عندنا ان تيروار دو كيس اوتوماتيك يعني كيتحل اوتوماتيكمون ابخي لامبريسيون او لا بلا كلي. وعندنا لامبريمونت رونكتا 80 ملم افيك كيتر. اي خلاص. بالنسبه للكود بار، عندنا كود بار سون فيل السيبور ديالو. بالنسبه لي بوين دو فون هذا كيبقى بالنسبه لي بوين دو فون. دونك خليكم مع اون بتيت بريزونطاسيون ديال السيستيم. كيف ما كتشوفوا هذا لاكسي سيرفر بالنسبه لان سيستيم دو ريستوراسيون. دونك هنايا كتختار لي كاتيجوري. كتختار باغ اكزومبل جو، عندي دو افوكا، كتختار لا طابل نيميرو 6 و كدير بري فاكتور وكيتحل اوتوماتيكمون التيروار د لاك. هادي لا بري فاكتور، هذا الطالون اللي كيخرج في لامبريمونت كويزين باش كيتبريبارا لو بلا. ابخي كتقدر تجي اون كور وتشوف لوردر اللي عاد دوزتي. باغ اكزومبل عندنا هادي طابل 6 هي اللي عاد دوزنا دابا. تقدر تاجوتي فيها دوطخ ارتيكل باغ اكزومبل لي بواسون، نديرو دو كوكا في لي بواسون ونديرو اسبيس. و كيخرج لنا التيروار لا كاس كيف ما كتشوفوا اوتوماتيك. كيخرج لنا الروسي ديالنا اللي كنعطيوه لو كليون. دونك هنايا غادي نساليو مع او بليتو كاينين اوتر اوبسيون. بالنسبه الى كان عندنا شي بنت في لاكاس اللي ما بليتو ما كتعرفش ترد تصرف مزيان ولا كذا، كاين البايمون. عندك توتال 34 درهم، كدير بان الكليان عطاك 200 دونك خصك ترد له 166 وكديرها اسبيس وكيخرج الروسي وغتفتح التيروار ديال الكاس اوتوماتيك. وكيف ما كتشوفوا حتى في الروسي كيبان شحال عطاك لو كليون وشحال خصك ترد له ديال الصرف. دابا غادي نوليو ندخلو بلاكسي ادمين. دونك هادي الانترفاس ديال لادمين. كيقدر يشوف لي فونت دوجوردوي من هنايا، يشوف لا سيتوياسيون كامله. كيقدر يدخل يطاب لي كونفيغوراسيون كاملين وكيدخل الا بغى يدوز شي كوموند هو بلو كونت ادمين. او ميم طون يقدر يشوف لا سيتوياسيون ديال هاد النهار، لي فونت ديال هاد النهار كاملين. نديرو امبريمي. اوكي. هاد لوبسيون ديال ان التيروار كيخرج اوتوماتيك كنقدروا نديزاكتيفيوها من لي بارامتر. بحال ما بغينا اننا نخدموا غير بلا كلي كنقدروا نديزاكتيفيوها واخا تامبريما ما كيتفتحش حتى كنحلوه بلا كلي ديالنا. وهنا هذا كيتسمى الرازاج. اشاك برودوي كنعرف الكونتيتي اللي خرجت منه هذا النهار وشحال لو بري توتال اللي بعت او لا شيفر دافير اللي درت في كل برودوي كيف ما كتشوف. او ميم طون كنقدر ندير الرازاج بار سيرفر. كنبرك هنا كيخرجوا لي سيرفر ديالي وكنختار السيرفر اللي بغيت عاوتاني وكنامبريمي له الرازاج ديالو
وكنعرف كاع لي فاكتور اللي هو دوزهم هاد السيرفر هذا. نشوفوا لي فاكتور ديالو كاملين باش كنعرفوا الا كان شي كونطرا ولا شي حاجه وتوا ساجيتي. وبيان سور كنقدروا نخرجوا لا سيتياسيون ديال نيمبورط كيل جورني، ماشي ضروري لا جور لو جور دو جوردوي. كنقدروا اكسبورتيو لافيش لاكسل. دونك عندنا لي زومبلوي ديالنا كنقدروا نتحكموا فيهم اوتوماتيكمون، ندخلوا لاي امبلويي وكنبدلوا لي دوني ديالو في اي وقت بغينا. عندنا لو روتور دي برودوي، وهذه كتكون غير عند لاكسي ادمين، ما كتكونش عند لي سيرفر ولا عند البنت ديال لاكيس. كنطابيو هنايا النيميرو ديال لا كوموند، كتطلع لنا كنديرو روتور وي وكتانيلا هاد لا كوموند هادي. دونك حد هنا هادو كانوا هما اهم لي زانترفاس اللي كاينين في السيستم. سينو كاين لي كونفيغوراسيون، كنشوفوا لي زانفورماسيون اللي بغينا نديرو في البي د باج، في لونتيت، في الروسي، بحال هادو اللي كتشوفوا هنايا، بحال في الروسي اللي كيتعطى لو كليون، كود الويفي، الروسي، نيمبورط كوا. عندنا بيان سور لي كليون ديالنا، كنقدروا نشوفوا لي كليون لي فورنيسور، وعندنا بيان سور ستوك. هذا ستوك ديالنا كنديروا فيه لي برودوي اللي بغينا كاملين. شاك برودوي عندنا لما اننا ندخلوا له نبدلوا له الكود ديالو، السميه ديالو، النيميرو، لو بلوتو البري داشا والبري دو فونت ديالو، اي حاجه كنقدروا نبدلوها. وكنختاروا بلوتو حتى لامبريمونط اللي بغيناه يتامبريما فيها الطالون ديالو، يعني واش لامبريمونط كويزين ولا لامبريمونط بارمان، ولا انا مرقمينهم كنديرهم بالترقيم. انسي كو لوبسيون الاخرى اللي بغينا نهضروا عليها هي لي كليون ديالنا. نقدروا ناجوتيو لي كليون دون فاسون ديناميك. فوالا دونك كيف ما كتشوفوا كاع لي رابور كلشي كاين. كل رابور كيقدر يحسب معاك حتى لو ريفوني اللي كيبقى لك. بالنسبه للكونيكسيون ديال لي سيرفر، راه كيكتب الكود ديالو او لا يطابي الكود ديالو. عندنا لي كلي ولا لي تاغ ديال ال اف اي، دونك كيكونوا لي كلي بلو هما ديال لي سيرفر، كل واحد كيكون عنده سيرفر، وكيكون لادمين عنده الكلي روج. وبيان سور كاين لي كارت لي بادج، وكيبقى سا ديبون لو بوزوان ديال الكليان. باغ اكزومبل حنا هنايا في الانترفاس اللي غادي نتكونيكطاو فيها، دونك اوتوماتيكمون كنقربوا هذا من هنا كنلقاو السيستم دخل لو كونت ديال لادمين. ودابا غادي نجيبو الكونت ديال السيرفر، نوليو نخرجو ندخلو بكونت سيرفر. كيف ما كتلاحظوا كيدخل كنلقاو بانه مشدود، دونك غادي نوليو نطابيو. فوالا صاروا لا طابل، صاروا لا طابل بحال هكا. وميم طون فاش كنساليو كنقدروا نفغويوه، يا اما كيولي نفس السيرفر يفتح ودوز دي زوطخ كوموند، يا اما الا جا شي سيرفر واحد اخر ولا حتى لادمين بغى يدوز كيسكاني وكيتفتح بالكونت ديال لادمين، كيخرج لنا الروسي فيه السميه ديال مول الكلي. دونك هذا فيما يخص في لي كلي ولي تايب ان اف سي. دونك هذا هو السيستم ديال جي دي اي سوفت، ومرحبا بكم. كنتمنى نشوفكم في ان اوتر فيديو، ان اوتر اوكازيون ان شاء الله.